بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. معنا إن شاء الله في الفيديو ده تلفزيون صيني قطع خالص، مش شغال أي حاجة. هنفتح الجهاز ونديله كده وش نظافة بالبراور ونشوف مع بعض إن شاء الله العطل هيبقى من إيه ونصلحه مع بعض. كده الجهاز بعد ما اديته وش نظافة اهوت، نبتدي بقى نحرر عندنا السكوتات علشان نقدر نحرك البوردة بحرية. كده انا حررت الشاسيه خالص من الشاشه خالص، وجيت هنا عند الفلانشه لفيت عليها كيس علشان لما اشغل الجهاز ان شاء الله ما يحصلش عندي اي تلامس او الضغط عليه ما يمس عليها اي حاجه في الشاسيه. اول حاجه دلوقتي المفروض ان عندنا هنا ممكن نقيس دلوقتي، نفضل كده نقيس مع بعض كده، نقيس المفتاح الباور نشوف شغال ولا مش شغال، ونقيس الكابل الكهرباء، وبعد كده نقيس الفيوز، بعد كده نقيس محاد السيليكون. ممكن نختصر الحاجات دي كلها في حاجه واحده بس، ان احنا نوصل عندنا السوكت الكليبس بتاع 220 في المكان بتاعه هنا كده، ونوصل عندنا الكهرباء 220 ونقيس على المكثف ال 300 فولت ونشوف عليه الجهد 300 فولت ولا عملهوش. المكثف اللي هو طبعا الكبير اللي كنا عارفينه، ومكثف الالكو اللي هو ده اهوت. توصل الكهرباء عندي هنا 220. طبعا الجهاز هنا لما بصينا عليه دلوقتي مفيش عندنا اي مشكله في شكل القطع، يعني مفيش عندنا حاجه شكلها محروق او حاجه شكلها بايظ. كده جبت معتمد على وضع قياس 600 فولت. توصل الكهرباء بسم الله. شوف كده المكثف الكبير اهوت كده 300 فولت موجود اهيت. معنى كده ان عندي دلوقتي كابل الكهرباء ومفتاح الباور والفيوز والمحادثه السيليكون كلهم سلام، مفيهمش اي مشكله. طيب كده المكثف دلوقتي هيبقى عليه دلوقتي هنا كهرباء تاني، كده مكثف عليه كهرباء. نجيب لمبه كده نفرغ بيها المكثف. دي لمبه 7 واط. كده فرغنا المكثف. طيب اصدقائي، معنى ان المكثف عندي هنا بيشحن جهد، معنى كده ان المكثف بيشحن، يبقى في عندي هنا حاجه اوبن في الباور. حاجه اوبن يعني ايه؟ يعني حاجه قطع. يعني ايه حاجه قطع؟ يعني عندي هنا مفيش حمل في الباور، مفيش عندي هنا الدايره. عندي هنا المفروض ان اي دايره كهربائيه عباره عن ايه؟ عن دايره مغلقه. فعندي هنا الدايره نفسها مش مغلقه، في عندي هنا حاجه قطع او حاجه بايظه في الدايره، فعشان كده مفيش حمل. طيب اول حاجه ممكن تكون قطع ايه هنا، او الاحتمالات ايه؟ الاحتمالات ممكن يكون الترانزستور اللي هو الكبير. طبعا كده فرغت المكثف عشان اشتغل بامان. اول احتمال الترانزستور الكبير، تاني احتمال الترانزستور الصغير، تالت احتمال في عندنا طبعا بقى المكونات الصغيره اللي هي في عندنا كام مقاومه صغيره مقاومات، وفي عندنا ترانزستور، وفي عندنا بقى دايره الفيدباك اللي هي بعد الفوتوكابلر. الفوتوكابلر او الترانزستور او الزنر اللي بيكون هنا. ولكن اول حاجه نبدا بيها الترانزستور ده والترانزستور ده. بعد ما نبدا بالاثنين دول نشوف مع بعض كده واحد اهو كبير واللي هو ده. هنجيب الملتيمتر على وضع قياس الديود. نقيس مع بعض كده الترانزستور اللي هو الكبير اللي هو ده، اللي على الشمال ده كده طرف البيز، في النص كولكتور طبعا على اليمين طبعا هو طرف الاميتر. كده قياس مظبوط، كده برضه قياس مظبوط، كده الترانزستور ده كده سليم. لو قسنا اطراف الملتيمتر مفيش. طبعا ده بيدينا قياس عكسي، ولكن القياس عكسي يعتبر مفيش اي مشكله، بيدينا 500 وحاجه، فده رقم كبير مفيش اي مشكله. لو ادينا رقم مثلا في حدود 200 او 100 وحاجه يبقى كده ايه في مشكله. طيب ترانزستور تاني اهوت 3 رجلين، ادي 1 2 3 همس 1 2 3. نسمع بعض كده برضو كده تمام، كده برضو مفيش مشكله. نعكس طرف الملتيمتر برضو مفيش عندنا اي مشكله. طيب في عندنا ترانزستور تاني هنا اللي هو جنب الفوتوكابلر اللي هو ده، هنقيسه برضو.
كده برضو سليم مفيش اي مشكله. طيب في عندي حاجه تانية ممكن نقيسها برضو عندي هنا في ال 220 عندي هنا في الجزء دوت. المقاومات اللي هم الاتنين الكبار دول اللي هم اللي حجمهم كبير، طبعا قيمتهم بتكون تقريبا واحده 68 اوم والتانية بتكون يا ربي مش متذكر قوي. هما بتكون القيم بتاعتهم قليله مش كبيره، دي 55 اوم والتانية 79 اوم، يعتبر كده مقاومتين شغالين. طيب في عندنا مقاومتين بتوع الستارت او بتوع الجهد. ان عندنا المفروض ان الباور هنا بيكون في عندي جهد صغير هنا بيشغل معانا دايره الفيدباك اللي هي الداخليه، وبيشغل معانا الملف الاسوليتر. عندنا الدريفر طبعا او الشوبر فيه اتنين ملف بيشتغل اللي هو ملف اللي بيشتغل عن طريق الترانزستور الكبير اللي بيعمل معانا تسرين للتيار او بيعمل عمليه امرار للتيار، فبالتالي بيستنتج عندي تيار في الملفات الثانويه. والملف التاني يعتبر هو المذبذب، هو الاوسيليتور اللي بيتحكم في النبضه الخارجه اللي بتروح عند الترانزستور اللي هو بتاع الباور نفسه. ففي عندي جهد صغير هنا بيجي عن طريق بيجي عن طريق في مقاومتين هنا. لو بصينا على المكثف كده، المكثف ماشي اهوت، ده الطرف السالب وده الطرف الموجب. لو بصينا كده على الطرف الموجب هنلاقي فيه مقاومه اهيت خط اهو ورايح كده بجمبر وخط تاني اهوت. المقاومتين دول كده بيكونوا في الشاشات الصيني غالبا بيكون مقاومتين 120 كيلو على التوالي. يعني مقاومه بتدي مقاومه ومقاومه تانيه بتدي عندي هنا ايه، بتخش عندي هنا اهيت على شويه المكونات اللي هنا في الباور دول. بصوا مع بعض كده المقاومتين اهمت بني احمر اصفر، يبقى الواحده قيمتها كام؟ بني واحد، احمر اتنين، اصفر اربعة، يبقى الواحده 120 كيلو. هنقسم مع بعض كده، نجيب ملتيمتر وضع قياس مثلا كام؟ 600 كيلو. نقسم من تحت كده، التانية كده دي كده 120 كيلو، دي كده تمام اهيت. ماشي التانية كده. المقاومة دي ممكن تكون قطع اهيت، المقاومة دي مش مدينا قياس اهيت. ممكن المقاومة دي كده نفكها نقيسها بره. طبعا شكلها مفيش اي مشكله. نقيسها تاني بره الشاسيه كده. مدينا سواء اوبن اهيت 120 كيلو، مش مدينا حاجه خالص اهوت. وانا كده على الوضع 600 كيلو. هجيب كده ايه مقاومه من شاسيه تاني. ده شاسيه صيني برضو فيه نفس القيمه اهيت، بني احمر اصفر اهيت. هناخد واحده منهم، هم الاتنين. نقيسها مع بعض كده قبل ما نركبها. طبعا المقاومه دي يا اصدقائي دي يعتبر نص واط، مدينا 120 كيلو اهي مظبوط. هنجيب الشاسيه وهنركبها من تحت، حتى مش لازم نركبها في المكان بتاعها من فوق مؤقتا. لما نجرب كده نشوف الشاسيه يشتغل او يقوم معانا مش هيقوم معانا اول. كده ثبت المقاومه مكانها اهيت. هبتدي افك عندنا المقاومه بتاع خط ال 110 راح لللاين اللي هي دي 2.2 اوم.
كده بس مؤقتا لحد ما نجرب بس نشوف الجهود. لما تبقى الجهود مظبوطه معانا بنجرب كده خط نيجي نوصل 110 ونشغل الجهاز. دي لمبه سيريا هي 100 واط. هوصل عندي هنا دلوقتي كهرباء الجهاز، فيشه الجهاز اهوت. دي لمبه السيريا هي. نوصل الجهاز كده بسم الله الرحمن الرحيم في الكهرباء كده. اللمبه حملت شويه اهيت. نجيب كده الملتيمتر نسمع بعد كده الجهد دلوقتي خارجه كام من الجهاز. بسم الله. ادي خط 110 76 كده. الجهاز وضع ستاند باي. كده الجهاز وضع ستاند باي. ده خط الفيرتيكال، وده خط طبعا اللي بيخرج منه 8 فولت وال5 فولت، وده خط اي سي الصوت. طيب كده نضغط عندي هنا ده كده البريست السوكت بتاع البريستات، نلمسه من بعض كده نقفله كده ونسمع بعض الجهد التاني فوق كده. الجهاز يكون ايه قام معانا وضع تشغيل. خط 110 اهوت كده تمام بقى 110 اهوت. ده كده 26 فولت بتاع الفيرتيكال تمام. ده 12 فولت او 9 فولت، وده كده 16 فولت و15 فولت بتاع اي سي الصوت. كده الجهاز يعتبر اشتغل معانا تمام باور وكل جهود خرجت. لكن بقى دلوقتي بقى حاجه تانية. بقى دلوقتي ان احنا شايف عندنا دلوقتي 2 مكثفات منتفخين همت، واحد بتاع خط ايش الصوت اهوت، وواحد بتاع خط ال 110. هغير دول واركب المقاومه بتاع خط ال 110 اللي فصلناها ونشوف مع بعض ان شاء الله. كده غيرت المكثفين المنتفخين. مكثف خط ال 110 ركبته 100 مايكرو على 160 فولت اهوت، ومكثف خط الصوت ركبته 1000 على 25 اهوت. دلوقتي ببتدي عندنا نوصل بقى الشاسيه والتلفزيون وهنجرب كده ونشوف مع بعض. اهم حاجه اول حاجه بوصلها الارض عشان ما انساهوش، ارض الشاشه اللي وصل عندي هنا للسوكت بتاع الشاشه ده مهم جدا، لان ما وصلناهوش نسمع اصوات فرقعه عاليه جدا، فنخلي بالنا من النقطه ديت. اهم حاجه الارض بتاع الشاشه يوصل ايه للشاسيه. كده وصلت كل الحاجات في التلفزيون. بقى بس ملف الدجاوز اهو ده نوصله. دلوقتي لما اوصل الجهاز على اللمبه ال 100 واط اللي جربنا عليها مش هيشتغل، لان الجهاز دلوقتي هيبقى فيه حمل. ركبت على اللمبه اللي هي 200 واط اهيت، ووصل عندي بقى فيشه التلفزيون في لمبه السيريا هي كده، ووصل لمبه السيريا في الكهرباء. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. كده الجهاز يعتبر في وضع ستاند باي. نضغط هنا بريس تشغيل بسم الله الرحمن الرحيم. سامع صوت الجهاز اشتغل. كده الجهاز اشتغل، كتب الحمد لله معانا جاك اهوت. كده الجهاز اشتغل تمام اهوت. كده الجهاز الحمد لله شغال مفيش اي مشكله. ده كان عطل بسيط يمكن حد يستفيد منه ولا حاجه. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.